السلام عليكم، j'espère تكونوا كاع غاية خوتي وخواتاتي. اليوم ان شاء الله غادي ندير معاكم بوراك بالدجاج والروز. هنايا نبدو بسم الله. في مقلة تاعي جبت 4 مغارف تاع الزيت يكونوا كبار ومعمرين، درتهم على نار متوسطة. هنا كما راكم تشوفوا درت الزيت على حساب الكمية اللي غادي نديرها، وزدت فوقها 4 بصلات متوسطين قطعتهم الى قطع صغيرة. انا ما نبغيش نرابيهم parce que يطلقوا بزاف الماء، ومن بعد البوراك تاعي يولي ينتحل ويتشمخ، الديول عفوا يولي يتشمخ ليه. غادي نقليهم مليح على نار متوسطه، ومن بعد جبت واحد 5 فصوص ولا 4 يكونوا ملاح رابيتهم تاع الثوم، وغادي نقليهم مع البصله تاعي. ومن بعد كنت جبت هنايا الدجاج تاعي، كنت déjà hachيته، درت انا كمية مليحة، وزدت فوقها مغرف صغيرة تاع ملح، مغرف صغيرة ماشي معمره بزاف تاع قزبر، وزدت تاني فلفل حار مغرف تاني صغيرة، وزدت فلفل اسود وفلفل حار تاني اختياري، تبغي ديريه تبغي ما ديريش. ودرت الزنجبيل اللي يتمشى بزاف مع الدجاج. هنا بعد ما نشف لي كاع هذيك la farce تاعي الدجاج نشف bien، زدت فوقه كمية مليحة تاع معدنوس، وزدت معاه غرفيه تاع الروز كنت déjà غليتها وصفيتها وبارده تاني. غادي نمزجهم مليح الروز مع المعدنوس والدجاج. هنايا جبت الورقة تاع الديول تاعي ما درتهاش complet، غادي نقسمها بين زوج. هنا غادي ندير البوراك تاعي يكون مثلثات ماشي سيجار. كيما راكم تشوفوا الطريقة، هذاك النص تاع الديول طويته على زوج امشي كاع غير شوية، ودرت كمية تاع la farce تاعنا، وزدت الفرماج اللي عندك واللي تبغيه انتي ديريه، وهذاك اللي يبقى الزائد ندخلوه الداخل. voilà هنا غادي نزيد معكم حبه واحدة اخرى باش تشوفوا الطريقة. voilà هنا بعد ما كملت الكمية تاعي complètement، هنا دارت لي واحد 42 حبه ولا 45 ما رانيش عاقلة. كنت درت الزيت تاعي يحمى، déjà كان حمى على نار قليله بالبزاف، نقصولها كاع، ودرت البوراك تاعي يتقلى. ما تكتروش الزيت تاني على حساب الكمية تاع البوراك اللي غادي ديروه، ما تكتروش. voilà هنا بعد ما طابلي درته في ال doré، كي تنقصوا له يطيب من الداخل ومن برا في زوج، parce que لو كان غادي تزيدوا له غادي يطيب غير يتحمر من الفوق ومن الداخل، هذوك الوريقه تاع الديول يقعدوا معجن من الداخل. voilà هنا بعد ما طابلي هذا هو البوراك تاعي، جا ناشف وبنين وبصحتكم.